عارف احنا لما اتكلمنا عن ويلكوت وقد ايه هو كان سريع وبيغير اتجاهاته بسهوله وهو في قمه سرعته، اهو نفس الكلام ده ينطبق على لينون، ولكن الاختلاف هنا كان ان ويلكوت اتصعد تحت قياده مدرب كبير زي فينجر، وعلى عكس الكلام ده اللي حصل مع لينون اللاعب اللي بدايته كانت قويه جدا وكانت مبشره بانه هيكون من افضل المواهب في العالم. والحقيقه الناس اللي شافت كده كان عندها حق، ما هو لما يكون لاعب لا يتجاوز ال 21 سنه ويكون اترشح لجائزه افضل لاعب شاب في البريمير ليج 3 مرات على التوالي، عايزهم يشوفوا ازاي يعني. ما علينا، خلينا نتعرف على مسيرته بشكل كامل وبيها نحدد هو يستحق يكون موجود في انهي ليفل في مستويات لعيبه كره القدم. Looking toward Lennon, who's got goal sign of Baines. Lennon still. Lennon scores. بداية بقى ارون لينون كان من مواليد 1987، انجليزي من اصل ايرلندي. بدايته بقى كانت في مدرسة الكرة في ليدز يونايتد سنة 95، واستمر في التدرج مع مراحل الفريق لحد ما تصعد للفريق الاول سنة 2003، وده طبعا كان بناء على ظهوره مع المنتخب في البطولة الاوروبية تحت 17 سنة، البطولة اللي فيها لينون كان بيقدم اداء مميز جدا واللي بيه يكون احد اسباب وصول المنتخب الانجليزي للمركز الرابع، وده ساعده جدا في ان يتم اضافة اسمه مع الفريق الاول، وفعلا بدأ يشارك معاهم في موسم 2003 2004 بما يقرب من 14 مباراة، ولكن ولا مرة فيهم كان اساسي وما عملش حاجه ساعتها غير انه صنع هدف ليدز يونايتد الوحيد في ارسنال في المباراه اللي انتهت بفوز ارسنال ب 4-1، وده بقى كبدايه كانت صعبه جدا، ولكن الاصعب بقى هو هبوط ليدز يونايتد للدرجه الثانيه، وده على قد ما هو صعب بس يكون بيقدم فرصه افضل للينون اللي مع اختلاف المستويات ما بين البريمير ليج والشامبيونشيب تكون فرصته افضل، وفعلا يشارك في الموسم ده في 29 مباراه، وعلى الرغم من انه كان بيلعب في اكتر من مركز الا انه قدر يسجل هدف ويصنع ثلاثه، ولكن ده ما يغيرش شيء بعد احتلال ليدز المركز ال 14 في الشامبيونشيب. وطبعا النتيجه لده ظروف ماديه صعبه على النادي، واللي بعدها قرر قبول عرض توتنهام اللي كان بما يقرب من مليون و200 الف يورو مقابل التعاقد مع لينون، وفعلا يتم انضمامه موسم 2005 2006 يكون الاول له مع توتنهام، الموسم اللي فيه لينون شارك في 29 مباراه وسجل هدفين وصنع هدف، وتوتنهام ساعتها ينهي الدوري في المركز الخامس، ومع نهايه الموسم تجي له استدعاء من المنتخب في كاس العالم، البطوله اللي فيها لينون شارك قليل جدا بسبب وجود بيكهام وويلكوت، ده اللي خلاه ما شاركش الا بعض الاوقات بس، ولكن كلنا عارفين ان انجلترا ساعتها خرج من ربع النهائي على يد البرتغال في المباراه اللي استمر فيها التعادل لحد الوصول لركلات الترجيح، وبعد فشل لامبرد وجيرارد وجيمي جارجر في التسجيل يدخل رونالدو يسجل ركله الصعود الى نصف النهائي على حساب الانجليز، وعشان بعدها لينون يرجع يبدا الموسم الجديد بمشاركه في 43 مباراه، وعلى الرغم من انه اغلب الموسم كان بيشارك في مركز 8 الا انه قدر يسجل 5 اهداف ويصنع 13 هدف، واللي بيهم يكون احد اهم الاسباب في استمرار توتنهام في المركز الخامس، وخصوصا بعد تسجيله هدف في الفوز على تشيلسي وصناعه هدف في الفوز على المان يونايتد وايفرتون، وده اللي كان سبب في ترشيحه لجائزه افضل لاعب شاب في الدوري للمره الثانيه على التوالي، ولكن لسوء الحظ يخسرها لصالح رونالدو بعد ما خسرها في الموسم اللي فات لصالح روني، وده جميل وكل حاجه، ولكن الاجمل بقى كان في الموسم اللي بعده، الموسم اللي فيه لينون شارك في 47 مباراه وسجل 3 اهداف وصنع 11 هدف، ولكن على الرغم من ان توتنهام انهى الدوري في المركز ال11 الا ان تالق لينون في كاس الرابطه يكون احد اهم اسباب صعود توتنهام للنهائي، وتحديدا بعد ما سجل هدف في الفوز على ميدلسبرا، وكمان تسجيله هدف وصناعه الثاني في الفوز على ارسنال في قبل النهائي، واللي بيصعد توتنهام لمواجهه تشيلسي في النهائي في المباراه اللي انتهت بفوز توتنهام بهدفين لهدف علشان يتوج توتنهام بكاس الرابطه لاول مره من 8 سنين، وبالمناسبه دي كانت اخر بطوله فاز بيها توتنهام الى الان. عشان بعد العظمه دي لينون يبدا موسم 2008 2009 بالمشاركه في 47 مباراه وتسجيل 5 اهداف وصناعه 9، ولكن على الرغم من احتلال توتنهام للمركز الثامن الا انه فاز بلاعب الموسم في النادي وتم ترشيحه لجائزه افضل لاعب شاب في الدوري للمره الثالثه على التوالي، ولكن المره دي خسرها لصالح اشلي يونج، ولكن لو اتكلمنا عن اهم لقطاته في الموسم ده فهتكون هدفه القاتل في ديربي لندن في المباراه اللي استمر فيها تقدم ارسنال ب 4-3 لحد الدقيقه الرابعه في الوقت الضايع عشان يجي لوكا مودريتش يسجل صاروخيه تخبط في القائم وترد لينون اللي يسجل هدف التعادل في الوقت القاتل، وده بقى اللي ياخدنا للموسم اللي بعده، الموسم اللي فيه لينون شارك في 24 مباراه وسجل 3 اهداف وصنع 12، وتوتنهام بدا الموسم بافضل بدايه له من سنه 62 بعد ما قدر يفوز باول 4 مباريات متتاليه في الدوري، ولكن بعدها لينون يتصاب في الفخذ اصابه اللي كانت سبب في غيابه شهرين، ولكن بعد العوده قدر يساهم في وصول توتنهام للمركز الرابع واللي بيها هيشارك في دوري الابطال لاول مره من فتره طويله. لا استنى، ده الموسم ما انتهاش على كده، ده بعدها تجيله استدعاء من المنتخب في كاس العالم، البطوله اللي كلنا عارفين فيها ان المنتخب الانجليزي زي عادته ما عملش اي جديد غير انه خرج من دور ال 16 برباعيه الالمان، عشان بعدها لينون يرجع يبدا موسم 2010 2011 مع توتنهام بمشاركه في 47 مباراه وتسجيل 3 اهداف وصناعه 8، وبيهم ما يكونش سبب في وصول توتنهام للمركز الخامس، واللي هيسالني ليه هقول له ان ال8 اهداف اللي صنعهم منهم 5 اهداف في دوري الابطال، البطوله اللي فيها لينون كان احد اسباب وصول توتنهام لربع النهائي بعد ما صنع على الانتر وفيرد بريمن، وبعدها يصنع هدف الفوز على اي سي ميلان في دور ال 16 واللي بيها يصعد لمواجهه ريال مدريد في ربع النهائي، ولكن ساعتها ريال ينهي القصه بالفوز بخماسيه في مجموع المباراتين، ولكن لو اتكلمنا عن اهم لقطاته في الموسم ده فهتكون تسجيله هدف الفوز على ليفربول في الوقت القاتل في المباراه اللي استمر فيها التعادل لحد
الدقيقه 92 عشان يدخل لينون سجل هدف الفوز في اخر دقايق عشان يعلن فوز توتنهام بالمباراه. وده بقى اللي ياخدنا للموسم اللي بعده، الموسم اللي فيه لينون شارك في 32 مباراه وسجل 4 اهداف وصنع 8، واللي بيهم يكون احد اسباب وصول توتنهام للمركز الرابع بفارق نقطه وحيده عن ارسنال صاحب المركز الثالث، وده جميل وكل حاجه. انما الاجمل بقى كان في الموسم اللي بعده، الموسم اللي فيه لينون شارك في 46 مباراه وسجل 4 اهداف وصنع 9، وتوتنهام ينهي الدوري ساعتها في المركز الخامس. وعلى نفس الخطه في الموسم اللي بعده لينون يشارك في 33 مباراه ويسجل هدف ويصنع 5، وقله الارقام دي كانت بسبب اصابته في القدم اللي بسببها غاب ما يقرب من شهرين، وده اللي يخليه ملوش دور في وصول توتنهام للمركز السادس. عشان في الموسم اللي بعده لينون يبدا يشارك لحد الدور الاول بشكل جيد، ولكن قبل بدايه الدور الثاني يطلع اعاره لنادي ايفرتون وفعلا يكمل الموسم معاهم عشان يكون شارك في 31 مباراه بين الفريقين وسجل هدفين وصنع 3، ومع نهايه الموسم يرجع لينون لتوتنهام، ولكن ساعتها توتنهام يخليه يتدرب مع السكند تيم وحتى ما يكونش ليه رقم مع الفريق الاول، والنتيجه لده انه يقرر قبول عرض ايفرتون اللي كان بما يقرب من 6 مليون يورو، وفعلا يبدا موسم 2015 2016 باداء افضل لدرجه انه شارك في 31 مباراه. وعلى الرغم من انه شارك في 4 مراكز مختلفه الا انه قدر يسجل 6 اهداف ويصنع هدفين، ولك ان تتخيل ان اول هدف له في الموسم كله كان مع بدايه الدور الثاني، ولكن المهم ان الهدف ده كان ضد توتنهام، والاهم انه كان من افضل الاهداف اللي سجلهم لينون في مسيرته. هدف اول ايفرتون. نعم وده جميل وكل حاجه، ولكن الغريب بقى انه بدا الموسم اللي بعده بمشاركه في 13 مباراه فقط، وباقي الموسم كان على الدكه او خارج قائمه المباراه. وهنا بقى نيجي للسؤال المتكرر، لما انت كمدرب مش عايزه ليه بتفعل بند الشراء في عقده؟ ما علينا. المهم مع بدايه موسم 2017 2018 يتم اقاله المدرب وتعيين كومان كمدرب للفريق، والنتيجه لده ان لينون يشارك في لحد نهايه الدور الاول شبه اساسي ويصنع هدفين، ومع بدايه الدور الثاني يقرر قبول عرض بيرنلي اللي كان بما يقرب من 1.5 مليون يورو، وفعلا يكمل الموسم معاهم عشان يكون شارك في 33 مباراه ما بين الفريقين ويصنع 4 اهداف وما يسجلش ولا هدف. وده بقى اللي ياخدنا للموسم اللي بعده، الموسم اللي فيه لينون شارك مع بيرنلي في 22 مباراه وسجل هدف وصنع الثاني، وقله الارقام دي كانت بسبب اصابته الغضروفيه واللي بيها غاب ما يقرب من 7 شهور عن الملاعب، وده اللي يخليه يبدا الموسم اللي بعده متاخر عشان يكون شارك في 19 مباراه وما يعملش اي شيء غير انه صنع هدف وحيد طول الموسم. ومع نهايه الموسم تكون نهايه عقده واللي بيها يتم انضمامه لنادي كايسر سبور في تركيا، ويبدا موسم 2020 2021 بالمشاركه في 36 مباراه ويصنع 5 اهداف. ولكن الغريب بقى ان بالارقام دي يكون لينون سجل هدفين فقط في اخر 5 سنين، والنتيجه لده انه يقرر يطور من نفسه وخصوصا بعد عودته لبيرنلي ويقدر يشارك في 32 مباراه وساعتها يقدر يسجل هدفين. وهنا بقى التطور الحقيقي، انك تقدر تسجل اهداف بنفس عدد الاهداف اللي سجلتهم طول ال5 سنين الماضيه. صحيح هم هدفين، ولكن برضه ده بيأكد على قدره انجلترا الكبيره في نفخ لعيبته بشكل مبالغ فيه، وده نتيجته دايما انا بشوفها ان المنتخب مش بيعمل اي حاجه في اي بطوله. ما علينا. والمهم مع نهايه الموسم يتم فسخ عقده مع النادي وهو حاليا بدون نادي، وده بقى اللي ياخدنا الارقام واللي فيها قدر يشارك في 608 مباراه ما بين توتنهام وبيرنلي وايفرتون وليدز يونايتد وكايسر سبور، واللي قدر يسجل فيهم 43 هدف وصنع 97، واكمالا قدر يفوز بكاس الرابطه مع توتنهام البطوله الوحيده في مسيرته ده مع الانديه. اما بقى لو رحنا لمشاركاته مع المنتخب اللي بداها بدري جدا وقدر يشارك في 50 مباراه وصنع اكتر من 6 اهداف، ويبقى اهم رقم سلبي في مسيرته هو عدم تسجيله اي اهداف في جميع مشاركاته مع مراحل المنتخب. وبس يا سيدي، وبكده وصلنا لنهايه الفيديو. طبعا لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتقول لنا بقى تحب نتكلم عن مين الفيديو الجاي. سلام.